أكبر. عند دوار كاوة تفجير بسوق الهان. الله أكبر. أبو هيثم، أبو خالد، قطع الطريق. الله أكبر. لا تجمعوا يا شباب، لا تجمعوا. الله أكبر. سيارة مفخخة. الله أكبر. سوق الهان. ما في شيء، ما في شيء. تعال هيثم، تعال، تعال الطريق معه، تعال نازل عليه وقديب نادي ليه. يغسل مش هو اخوه ايمو معه، ايمو. حمين معه، حمين معه بديب. بعدي. الله اكبر. حط ايدك بالنص. الله اكبر. حط ايدك بالنص. يلا يا شباب. الله اكبر. سيارة يمكن.